السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم اليوم في ال top 10 rap tunisien. كما تعرفوا، أول حلقة على اليوتيوب يعني باش تبدأ ماهيش ولا بد، مع بعضنا بشوية بشوية نزيدو نحسنو ونزيدو نعملو page تاع حاجات أخرى زادة كيف كيف. مرحبا بكم الناس الكل، وهي معنا باش نشوفوا الراب التونسي. كما نشوفوا معنا تو المرتبة العاشرة. في المرتبة العاشرة يا خويا عنا Empire ب track Story. في المرتبة التاسعة عنا كازو. في المرتبة الثامنة عنا بلينكوس ب track ماهوش مني، موش مني ولا ماهوش مني كيف كيف. في المرتبة السابعة عنا سانفرا. في المرتبة السادسة عنا جنجون. في المرتبة الخامسة عنا مروان نوردو. في المرتبة الرابعة عنا بلطي. في المرتبة الثالثة عنا جوجيا. وفي المرتبة الثانية كالعادة عنا إيلي. وفي المرتبة الأولى يقعد متربصها في ال tendance التونسي rappeur محبوب الجماهير، ربي يخلص وحده، اللي هو سمرة. وكي كملنا معكم حلقة ال top 10. تنساش l'abonner و partage vidéo باش نعطو معكم حاجات أخرى. سلام.